سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى معاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داعي وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد شرواك. فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن. من بعد ما كان امتداه الناس يدخلني في شرك الخناس. وكدت للأملاح والإقراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى المعلوم. فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل وببنيه وبناته معا ليشفعوا في سريعا أجمعا. يا بر يا غفور يا حليم إني غمر تائب مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول. يا مالكي يا خالق الأنام أمد هواي قللا منامي. يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات. وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي. منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الركونا. وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيضاء يا من اصطفى. يا غافر الذنوب يا غريب إني عبيد هاهنا غريب. لهب ذاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع. هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي خير القسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم. وليكشف الليل الهوى البهيما بحرمة المحبوب إبراهيم. وليسق خير حلال طيب وخير جيران بحق الطيب. وصفني في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بحق الطاهر. ورقني ترقية خفية بملكه رقية الصفية. وقي أذاي أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا. وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى القيامة. وليجد ربي بحسن الخاتمة هنا وفي غد بجاه فاطمة. صل على أبيهم والآل وصحبه ولستجب سؤالي. وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اغترار وقرر. ونجني ربي وأهل داري هنا وفي غد من الأكدار.
ونجني والمسلمين من بلاء والتق جسماني في قبر البلاء يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى وتكف عنا الحينا يا الله يا نصير يا جليل إني حقير معدم ذليل فلتغنني بك وهب لي الأرب بمن على جملة عجم وعرب سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاح وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منى وأملي يا من على عن المكان والعرض إني ساكن هنا وفي مرض فكن أنيسي واشفني من السقم حتى أكون سالكا خير لقم يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال يا من على زوجة وعن ولد خذني وخذ جميع أهل ذا البلد واجعل إلهي مسكني طوبى أبد مثل اسمها بجاه خير من عبد وصليا عليه أفضل الصلاة وآله وصحبه ذوي الصلاة وكل من خدمني أوزارا فنجه واغفر له أوزارا وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا وكل من شتمني أو لاما فهب له التوبة واستسلاما فكل من أساء ظنه بيا فليقلب قلبه يا ربي يا ولتكفني أذى جميع العالمين ولتكفهم أذاي يا رب أمين واجعل بنائي بناء عافية يجرني إلى خيور صافية واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم واجعل بنائي بناء الاهتداء ولتكف عني كيد كل ذي اعتداء ولتكفني الدهر أذى الشيطان وحزبه الباغين في الأوطان ولتكف عني كل شخص لم يرد وجهك فاصرفه سريعا إذ يرد ولتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن وتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي وأعلمي وأعلم من يعينني ولتكفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار وامن على الأهل بماء الجاري واجعله رب مننا معجلة جالبة لمنن مؤجلة يا حي يا قيوم كل يا مجيب أنت المجيب والكريم والقريب إليك وحدك فررت من سواك فكن بذاك قائدي إلى هداك وليكن ربا وليا ونصير ولجميع المسلمين يا بصير وكثرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفيه عن نكدي وتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دهبا يا حكيم ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن وتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جهود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان وشر ما في الأرض ضرا وسماء من ظاهر وباطن اكتتما أيا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا خذ لنجاة وفلاح ووفقنا لصواب وصلاح وتغرنا بفعل ما أحببت وتكفنا عن فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا صمد وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاح بجاه ذا اليوم وجاه من ولد فيه فرمنا مثله ولم نجد
محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا اشتباه عليه صل أبدا خير صلاة بها نرافق الخيار والثقات وهب لنا أفضل الذي آتانا وترك مع فعله نهانا حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة والسكنات ونجنا بجاهه من دعواه وتكف عنا كذبا ولهوا وتكفنا الهوى وما لا يعني وبك دأبا أغننا يا مغني يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاصم مهللة يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل حين ولا تؤاخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكثر اللعب فإننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تؤاخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالغفول وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء وجب قلوبنا مع الجوارح بالبر والتقوى بجاه الناصح وصليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانعة عليه والآل بأفضل السلام وصحبه ومسكني خذ يا سلام وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما وطهرا قلبي وزد لي حياة وأحيني في طاعة يا ربي واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق ليسلكن اليوم أنفع الطريق بحرمة المشفع المقرب والآل والصحب وشهر رجب جد لي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق وليهب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا علي هب لي في الدارين سيفا يعتلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا ربي وما يزوره من ملك فوق السماء وجاه كل ذي هدى من صالح أو مرشد أو عابد أو ناصح وجاه كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلب وتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكل ما عنك يعوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سريع أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عازما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا بلا سواك هاهنا ثم غدا لملا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرتاب يا بر أنت ربي الحسيب وأنت حسبي فلا أخيب يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع يا رب أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أكابد يا فرد أنت ذو العطايا الماجد وأنت حسبي فلا أحاسد
مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت حسبي فلا أقاطع أنت الذي تولي محبي وهداك وأنت حسبي فلا أبغي سواك فاحم حماي ليكن حصن الحصين عن كل ذي ناب وظفر كل حين ولتكفني يا ذا البقاء والقدم أذى الذي مشى إلي بالقدم وشر من يركب ذا سلاح وشر ما يطير ذا جناح وشر من يجلس بالكلام وشر ذي ضجع وذي قيام وشر من ينفذ في العقود وشر ساحر وذي جهود بك عقدت يا إلهي الأسدا وحية وعقربا وأسودا وعاقلا ونافذا وسارقا وعائنا وساحرا وطارقا والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا فيما علم بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد وتكفني شر فم وعين وكل من قصدني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل صامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرذل وكل فاضل وكل قاهر وكل صائر وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مليك من شر جن مع شيطان مريض وشر ذي القرب وشر الماء والحر والبر وشر الماء وصودني وأيدني أبد وطهر القلب وصفح الجسد وهب لي القيام في الليالي والصوم في النهار بالإكمال وخليني من الرذائل وكن مجملي بالفضائل وزك لبي وافتح الرب ليا فتحا مبينا لا إله لمثليا ولي أبقى ذاقة ونورا وفي الصراط يسر المرورا وهب لي الذكر بشكر كل حين وعدني من جملة المقربين ولا تزل يا مالكي دليلي وهذبني وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أصير راسخا خضما وكن معيني على الشيطان والنفس والخلق مدى الأزمان ولي في الدارين كن معاذا وفيهما لي لا تزل ملاذا ولي في الدارين كن معاذا وفيهما لي لا تزل ملاذا وصفيني قالبا وقلبا وليهب ترقية وحبا وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي القبر وفي الحشر قدا ولا تزل لي يا حفيظ حاميا وحافظا وحاجبا وراضيا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومضيفا بكل ما ينفعني وبالكفا وبسلك المسالك الخلاص وتكفني عن جملة المعاصي وبسلك رب طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء وأولني سعادة لست أرى شقاوة من بعدها أو ضررا ولتثبت حبك في فؤادي وحب خير الخلق في تمادي وحب آلي وصحبي جميع ثم تحب كل مسلم مطيع يا ربنا يا ذا العطايا أجبي توسلي بالمصطفى المنتخب ثم عليه صليا خير صلاة تقودني إلى ملاقاة الهدى وتغنني بحب كل مسلم ونجني من شر كل مجرم وأغنني بطاعة ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن وتخرج الأغيار من فؤادي وتدخل الأنوار في بلادي وكن معيني على ما يصلح وتكفني جملة ما يقبح
ولترني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار وهب لي اليقين والعرفان والذوق والغفران والرضوان والاستقامة على العبادة والكشف والعيان والسعادة وأصلحا أمة خير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا علي وارحم وبارك ثم عاف كلهم ونجهم وتقبهم واغفر لهم واجعلني يا ربي من أعظم العباد عندك حظا ونصيبا في تمام واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك واجعل حياتي ومماتي في السنن والفرض والمندوب سرا وعلم واجعل مماتي راحة لي من نصب ومن جوى ومن غرام ووصب وعمل اجعل كله مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا ومسكن اجعل مسكنا مباركا وسيرني سالكا وناسكا أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الارتقاء أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الارتقاء وجنة لسالك مريد وجنة عن هادك مريد ومرفعا لكل هاد مسلمين ومرفعا عن كل عاد مجرمين وحجة لمن بضعف ارتدى وحجة على مخالف الغدا ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع ومدركا لسبل ابتداع ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل خير وسببا لفضل خير الغيب وسببا لدفع غير العيب وطول على رزق وأمان ورحمة وسعة كل أوان يا دافع الأسواء والأقدار بالمصطفى ارفع كل سوء داري واغفر لمن بنوا بناء الرفيع واغفر لمن أمرهم به جميع ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لها لخير الركنا وتجعلنا ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقها اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجر فيه بعلم ينفعون ورفعة الصيت بقلب يخشون وليأتي دعاء يسمعون مع القناعة بنفس تشبعون وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وأثقلا كنف سترك أبد علي مع جملة أهلي يا صمد واضرب سرادقات حفظك على داري وما فيها جميعا مسكرا وتدخل الجميع في مكنون غيبك واحجبنا عن الفتون وعن شرار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبلايا وعمرني بالتقى والنور والزهد والورع في الدهور ومسكني المسكن الغفران والرشد والعفان والرضوان ودار إخلاص وصدق وورع ودار سنة ومنجا من بدع وجعل دابا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير والتفهيم واجعلوا مسكن الخروج من ظلم بالنور واكف عنه كل من ظلم واجعلوا دابا مسكن اتباع لسنة الله مسكن ابتداع واجعلوا يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك وللماح السنين وتحمي داري عن الفجور
والفسق والباطل في الدهور وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطي شربها وأكلها واجعل حريما آمنا وكن بحفظه كثيرا ضامنا وجملة الخير من الجهاد الست واكفها عن الآفات خذني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكلما أعول يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فارق الخلق معا بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد وهكذا دنياي مع أخرايا وفيهما عن اسرف الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا ودربا يا صمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما سرمدا على محمد الوسيلة لك ولي حسن الختام عندك وتصرف الصلاة